برشا ومتفردة. ايه لا لا باهي، يعطيها الصحة والله كل عروسة. قالوا لي جا انا جيت كحل ونسوق هذيك، جيت على خاطرها. فرحنا، وهي انا نموت عليها نبيهة، نحبها برشا ومن صغري نسمع لها غنيتها، وبصراحة طيارة كختاش، طيارة طيارة طيارة، ما شاء الله يواتيها كان هي نبيهة بصراحة. قالوا لي جاي كنت نكحل ونسوق، حضرت التاي والفي من الابعاد مروح. اللي انا صغيرة اللي انا كبرت معاها، déjà 50 سنة عمري وانا نتبع في نبيهة كراولي من انا عمري 10. يعني حبيناها تبوجي شوية، تتفاعل معنا شويه، اما الحقيقة excellente، غنيت بالباهي، شطحتنا بكيتنا. مبروكة تتبرى قالت ما عينيش عذابي، مبروكة تتبرى وقالت ما عينيش. التونسي وحده ونبيها ما شاء الله، حضور وصوت وكاريزما وأناقة ما شاء الله عليها، ولا في الأحلام سهرية، جو التونسي وحده. احنا رجال لو اذا المرأة التونسية تبدا معناها في احسن حال، احنا بيدنا نبداو في احسن حال. فرحتنا يعطيها الصحة. هي فرحانة، حسيتها فرحانة والله، حسيتها فرحانة وتعطي من كل قلبها. ان شاء الله كيما القمرة. ان شاء الله ربي يصلح رايهم وربي معاهم وكاو. شرفت المرأة التونسية في عيد المرأة في الحفلة نتاعها هذه. honnêtement vérité نبيها كراولي top du top. charisme، elle chante، c'est une vraie chanteuse، مليت الركح رغم اللي معاها حتى حد. نحييها المرأة التونسية، وديما أنا فخورة بأني أنا تونسية، وأعز حاجة في 13 أوت اللي احنا نحتفلوا ديما بالمرأة. شفت ميادة حناوي سمعناها، ما عندهاش صوت كيما تبارك الله ميادة هذه، ما شاء الله صوتها. ونقول لها أنت فنانة بأتم معنى الكلمة، تستاهل ركح كرتاج. انا déjà نبيها نحبها وجيتها خصيصا من قفصه، هي بنت بلادي. محلانا ومحلى تونسنا ومحلى تونس العزيزة ومحلى نبيها، أبدعتي وأمتعتي نبيها la classe. كل عام والمرأة التونسية بخير، كل عام والمرأة التونسية متألقة. احنا رجال لو اذا المرأة التونسية تبدا معناها في احسن حال، احنا بيدنا نبداو في احسن حال. المرأة والراجل يتكاملوا. الليلة كيفاش لقيت نبيهة كراولي، وهل كان الحفل في مستوى الانتباه؟ كانت حفلة رائعة، هي نبيهة الكراولي حفلة اليوم نجم نسميها حفلة الأصالة والروح التونسية، يعني أغاني من القاع الجابية، أغاني تراثية، وهي تصوت معناها في الغنى ولا اللحن التونسي أصيل. أمتعتنا نبيهة كراولي يعطيها الصحة. تهبل تهبل ما شاء الله عليها، الحقيقة في المستوى كما العادة. الحفلة كانت في مستوى الانتظارات. أي الحقيقة ما شاء الله عليها نبيهة كراولي، سمعت الغنيات اللي نحبهم الكل، فرحتنا يعطيها الصحة، مش جديدة عليها. شنو أكثر حاجة عجبتك؟ غنيت نبيهة كراولي ولبستها وكل شيء. شنو تقول للمرأة التونسية في عيد؟ إن شاء الله كل عام هي حياة بخير، إن شاء الله متألقة، إن شاء الله ديما فخر العرب الكل. ما شاء الله عليها حفلة الله وحد، بسم الله ما شاء الله عليها، ما عندي ما نقول والله، كانت قسما بالله كانت، أنا جيتها بالذمة راه قسما، جيتها أنا من تونس هاي لهنا من باردو، ما شاء الله عليها. أول مرة تحضر نبيهة؟ أول مرة تو ال festival اليوم، أول مرة نحضر نبيهة وجيت بالذمة نبيهة. شنو أكثر حاجة عجبتك في الحفلة اليوم؟ والله هي محترمة ما شاء الله عليها، الاحترام، تحترم، هي فرحانة، حسيتها فرحانة والله، حسيتها فرحانة وتعطي من كل قلبها. والجمهور فرحان ولا لا؟ الجمهور فرحان وعاملة sold out ما شاء الله عليها. شنو تحب تقول؟ شنو تقول لها في عيد المرأة وشنو تقول للمرأة التونسية؟ إن شاء الله كل عام والمرأة التونسية حية بألف خير، وإن شاء الله أمي ديما حية بخير، وكهو المرأة التونسية هاتي. قالوا لي جاي كنت نكحل ونسوق، حضرت التاي والفي من الابعاد مروح. عاملة جو متفردة. ايه لا لا باهي، يعطيها الصحة والله كل عروسة. أكثر حاجة عجبتك في الحفلة الليلة؟ جو. جو تونسي باهي. جو تونسي. اي باهي. كل عام وانت بخير. عيشك ربي يحفظك انت زاده. ان شاء الله كيما القمره. ان شاء الله كيما. والله برافو عليها، يعطيها الصحة، قدمت أداء باهي، بارك الله عليها، حضور ركحي ممتاز وجماهير باهية، ويعطيها ألف صحة، إن شاء الله ربي يعطيها الصحة والعافية. حفل كان في انتظار الجمهور. حلو برشا، حلوة برشا، حفلة حلوة، بارك الله، إن شاء الله ربي معناتها إن شاء الله ربي يعطيها الصحة والعافية. وكا شنو رسالتك للمرأة التونسية في ان شاء الله ربي ديما المرأة لاباس، وكما مش معناتها امنا، كما امي، كما جوزتي، معناتها ان شاء الله ربي يصلح رايهم وربي معاهم وكا. مستوى هايل، والحقيقة شرفت المرأة التونسية في عيد المرأة في الحفلة نتاعها هذه، الحقيقة هايلة ياسر، غنيت بالكدا، ريبرتوار هايل، جبت جديد القديم، impeccable، بارك الله، la voix هايلة. شفت ميادة حناوي سمعناها، ما عندهاش صوت كيما تبارك الله ميادة هذه ما شاء الله صوتها. أكثر حاجة عجبتك في الحفلة ولا أكثر أغنية عجبتك؟ sa présence، شفتها ماهيش كل تقوم تشطح وتمشي وتجي، charisme، elle chante، c'est une vraie chanteuse، مليت الركح رغم اللي معاها حتى حد. أول مرة تحضر نبيها؟ اي. أول مرة تشوفها؟ اي. كيفاش كانت الحفلة؟ تهبل، سمحة. سمحة. طيار. منين جيت أنت سمحة؟ ليبيا. من ليبيا جيت حفلة نبيها؟ اي. شنو تقول لها في عيد المرأة نبيها؟ عايشك يعطيك الصحة. شنو الحاجة عجبتك؟ الأغنية اللي تعرفها الأولى شنو هي؟ هز عيونك. هز عيونك. مبروكة تتبرع. عايشك. انا نموت عليها نبيها، نحبها برشا ومن صغري نسمع لها غنيتها، وبصراحة طيارة كارتاج، طيارة طيارة طيارة، ما شاء الله يواتيها كان هي نبيها بصراحة. شنو أحسن غنية عجبتك؟ مبروكة تتبرى، مبروكة في نهارنا هذا، شنو مبروكة تتبرى؟ مبروكة في نهار في عيد المرأة. في عيد المرأة، اي مبروكة تتبرى ميلا. شنو تقول للمرأة التونسية في عيد المرأة؟ نحييها المرأة التونسية، وديما أنا فخورة بأني أنا تونسية، وأعز حاجة في 13 أوت اللي احنا نحتفلوا ديما بالمرأة. لا باهية والله. شنو رايك في نبيها؟ انا اول مرة نجي، ونبيه كراولي نحبها من قبل وعجبتني. عجبتك على خاطر تحبها ولا الحفلة عجبتك؟ لا الحفلة عجبتني، كنظام كغناء ككل شيء، الكل غناها الكل باهي، كل باهي. شنو تقول للمراة التونسية؟ ان شاء الله كل عام وتونس، نساء تونس الكل حيين بخير. Vraiment, elle est super, elle est magnifique, صدقني sans commentaire. نبيها كراولي تقعد وحدها وحدها وحدها. أول مرة تحضر لها؟ لا لا لا، حضرت لها ملي أنا صغيرة، للي أنا كبرت معاها، déjà 50 سنة عمري، وأنا نتبع في نبيها كراولي ملي أنا عمري 10 ans. أكثر غنية عجبتك؟ هي مع الشيشي كل ما فماش حاجة. Bon le style الأخرانية، كل style moderne شوية، bon c'est pas son style، أما التونسي الزمني نتاعنا من وقت الشيشتي لتوا، mais c'était vraiment طيارة على الآخر، يعطيها الصحة، وإن شاء الله نساء تونس الكل عام حيين بخير ويحفظ تونس إن شاء الله. Honnêtement, vérité, نبيها كراولي top du top. والله très très bien، سهرية 10 sur 10 mérité. والله ميرسي. عايشك، merci beaucoup، ربي يفضلك، merci beaucoup، عايشك. ان شاء الله كل عام وهي حياة بخير وربي يفضل المرأة التونسية، voilà. ونقول لها أنت فنانة بأتم معنى الكلمة، تستاهل ركح كرتاج، فرحتنا اليوم ونورتنا، وفنانة عظيمة جدا. أول مرة تحضر نبيها؟ أول مرة نحضر نبيها، جيتها من الزهرة. أنا déjà نبيها نحبها وجيتها خصيصا من قفصة، هي بنت بلادي. جيتها من قفصة؟ جيتها من قفصة، أنا ما حضرتش حفلاتها في قفصة، يا أخي هاو كتب باش نحضر لها هوني في كرتاج. كانت في مستوى الانتظار؟ أي والله ما شاء الله على صوتها ما تبدلش، تبارك الله، برغم من العمر تقدم أما الصوت ما شاء الله. أكثر حاجة عجبتك ولا أكثر أغنية عجبتك في الحفلة الليلة؟ والله كلهم محلاهم، مبروكة تتبر، كل محلى، أغاني بتاع جو كل محلاهم. محلاها وديما تبقى محلاها رغم كل شيء، رغم العمر، بحضورها، بشكلها، بفيانتها، برزانتها زاده. هي déjà معناها احلى حاجة فيها هي رزانتها، معناها من الفنانات اللي نحسهم ملتزمات معناها ومحلاهم وسمحه. سمحه. مبروكة تتبرى، قالت ما عينيش عذابي. مبروكة تتبرى وقالت ما عينيش. محلانا ومحلى تونسنا ومحلى تونس العزيزة ومحلى نبيها. أبدعتي وأمتعتي نبيها la classe. شخنا كانت في مستوى الانتظارات؟ مستوى كبير برشا الحقيقة، تفرهدنا وشخنا وميرسي. وقداش نفرح كي نلقى بنت بلادي ولا ولد بلادي هكا يعمل complet. اكثر حاجة عجبتك في الليلة في الحفلة ولا اكثر غنية شدتك؟ عجبتني نبيها très très classe الحقيقة. الساعة قالوا لي جا انا جيت كحل ونسوق، هذيك جيت على خاطرها وسمعتها واشتحت عليها، وبالحق ميرسي والله. ان شاء الله يا ربي ديما تونس هكا. التونسي وحده ونبيها ما شاء الله، حضور وصوت وكاريزما وأناقة ما شاء الله عليها، ولا في الأحلام سهرية. جو التونسي وحده. كانت في مستوى الانتظارات؟ أكثر من اللي كنا نستناو فيه. اختيار موفق في عيد المرأة. اختيار موفق، وبالمناسبة هذه كل عام والمرأة التونسية بألف ألف ألف خير، وديما كثرونا من الجو التونسي بصراحة. والله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله عليها، ما شاء الله والله. الكل حتى جدد والله الكل، ما تنجمش تخير أغاني نبيهة كراولي، ما تنجمش تخير واحدة على الأخرى. ما شاء الله عليها، ما شاء الله بالحق ما شاء الله عليها. جو أنا بنتي أول مرة تجي قالت لي ماما جو عود ديما جيبني، والله بالحق ما شاء الله عليها. وإن شاء الله ديما تونس بخير والمرأة بخير ألف خير. هي محليها برشا، هي présence موجودة، أما احنا استنينا بها تتحرك، معناها حبيناها تبوجي شوية تتفاعل معنا شوية، أما الحقيقة excellente. غنيت بالباهي، شطحتنا بكيتنا، فريق الحياة ما مروا، معناتها vraiment هي كل عندها خشوع في الركح، معناتها برشا غنايات تحس ماش elle est unique معناتها في الاداء نتاعها وكل. الحقيقة سهريه تحفونا برشا معناتها. اكثر غنية عجبتك الليلة؟ اكثر غنية الما تشاهي الايام والمكتوب، خاطر عندي حكاية معاها معناتها في ال famille والكل معناتها، وفقدنا العزيزة علينا والكل الله يرحمهم ويغفر لهم. وبرشا برشا مبروكه تتبرى برشا معناتها هكا كيفاش يقولوها معناتها بربشتنا برشا بغنياتها، معناتها كي تذكر الغنيات تذكر ال famille، تذكر تونس محليها، تذكر نبيها في ال présence نتاعها. هاني قلت لك حبيناها elle bouge شوية في الركح معناتها، خاطر هي سنستنا هكاكا معناتها عندها ساعات تعمل فازة بيتها تقول ما، اما الحقيقة يعطيها الصحة، يعطيها الصحة. روعه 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 روعه. نبيها اليوم عملت سهرية طيارة حلوة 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 برشا برشا برشا. تفرجت فيها أنا لما حالة في المسرح، أما اليوم عجبتني نبيها واحدة أخرى لقيتها، الجو التونسي ونبيها يعني واحدة أخرى لقيتها، سهرية تحفونة على الآخر. الغنية جديدة عجبتني ويجا نقول لك. إن شاء الله كل عام وهم حيين بخير، وإن شاء الله ديما بالتوفيق والنجاح وبالتألق المرأة التونسية بصفة عامة. نبيها الليلة كيفاش كانت؟ هل كانت في مستوى الانتظار؟ نبيها اليوم كانت في مستوى الانتظار، حفلة تحفونة ياسر رائعة، غنت جديد والقديم وغنت الأنماط الكل، الجمهور تفاعل معاها وعرفت ايش تعمل نبيها، عرفت كيفاش تتعامل مع الجمهور وعرفت كيفاش تاخذه وعرفت كيفاش تفرحه وتقبله. واليوم عيد المرأة بالطبيعة، فهمتني، لازمها تاخذ بالخاطر تاع المرأة الكل، الناس الكل يعطيها الصحة، برافو، وإن شاء الله كل عام وهم حيين بألف خير، وإن شاء الله تونس بخير.